حسبي الله ونعم الوكيل في اللي كان حيله وسباب. هذه الليلة السابعة بلا نعاس، الليلة السابعة مقابل لك الحرب ديال ايران واسرائيل. كل ليلة كيقول لك اليوم كاينه مفاجاة، اليوم انا غنضرب مفاجاة. كتنوض اسرائيل كتقول لك لا لا انا نضرب مفاجاة، هاد الليلة غتكون شي حاجة. كتنوض اسرائيل كتقول لك لا هاد الليلة غتكون شي حاجة. بجوج ما داروا حتى حاجة حتى شي ليلة. 7 الليلات اللي بقيت بلا نعاس، بلا نعاس وبلا خدمة، كنبقى الليل كامل وكنولي ناعس بنهار. لا خدمنا ومقابلينهم كنتفرجوا فيهم. حتى من الموندياليتو ديال المونديال ديال الفراقي ما تفرجناش فيه. مقابلين ايران واسرائيل، شكون غيدير مفاجاة؟ ما كيديروش، كيضاربوا بالليل بحال الخفافيش. ما يضاربوش زعما بالنهار باش يبان لك تاش كاين ولا لا، بالليل باش غدا يصبحوا يقول لك داكشي اللي بغاو هما. هاد الحرب فيها شي حاجة ما هياش، شي حاجة ما هياش. وديك ميريكان تا هي نايضه كتقول لهم لا حكا راه عندهم النووي، عطيوهم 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 الدق اسرائيل، عطيوهم الدق. كتوصي زعما ولدها عندهم النووي، عندهم النووي، زعما كون عندهم النووي نتوما تزقلوهم، كون دخلتوا لهم بحال اللي درتوا للعراق. حياني عليكم حياني. خرجت عليا الجزيرة، هاد الجزيرة تا هي سبحان الله العظيم غير كتقسم على 6 عرفه مقسومة على خزيت. لا اله الا الله. ودابا كنديروا لهاد النعاس هذا، وهادي الليلة السابعة ولا مع الثامنة اللي كيقول لك غتكون شي حاجة، ما كاين والو. 7000 صاروخ، 10 الناس اللي ماتوا. لا اله الا الله. ايوا نوضو نشربو شي دواء ولا نشوفو شنو غنديرو في هاد الليل. الخدمة مشى الحال.